السلام عليكم المتتبعين، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ نتمنى لكم تكونوا بخير وعلى خير. كي درتو ياك لاباس؟ كي درتو مع هذا البرد؟ ايوا البرد قارس، الله يجعل ربي يرحمنا بالشتا يا رب العالمين. جيتكم بواحد الماسك اللي هو top top البنات، خطير خطير خطير. راه حنا جربناه جوج المرات والله البنات الا انا كنحلف على شي حاجة اللي هي هذيك. والله البنات الا top. الا بنتي عرفتي هاد الايامات ما دارت ما تدير لا ماسكات لا حتى شي حاجة، ومع القراية والله البنات الا الحدود ديال الدري الا دار لها الحدود. هاد الايامات ديال العطلة جوج د المرات دارتو والله البنات الا داكشي زال بسهولة. وجيت غادي ان شاء الله نديرو معكم، وثقوا بيا يا البنات، واعر واعر بزاف. حتى تيحيد التصبغات، تيحيد ديك الحموريه ديال الشمس، تيحيد تيصفي، تيبيض الوجه. والله البنات خطير خطير بمعنى الكلمة. الا قلت لكم خطير راه خطير البنات. عندي سميتو السيدر، وعندي الحمص فازكاه بيت فازق، وكنطحنو وكنخليه بداك الماء ديالو. هانتوما البنات رانا عاد سالا لي داكشي اللي كان عندي، وراني غادي نعمرو في هاد القريعه هادي حيت داكشي اللي كان عندي سالا، حيت انا كندير هاد الماسك هذا معتمدة عليه وتقال ليا، وراني طحنتو وهو مازال في الميكا. هانتوما مازال في الميكا، راه كتكون واحد الكمية كبيرة، وراكم عارفين مع السيدر فاش كطحنيه تيربى. واخا كتشري هادي راه 5 دراهم البنات. انا غادي نخويها في القريعه وان شاء الله ونقدم معكم الماسك. هانتوما يا البنات غادي نديرو في هاد القريعه اللي هاد القريعه ديال الدجاج كما شفتوا. راني ديما كنديرهم في العلبة ديال الدجاج. كاع الحاجة اللي بغيتو تحافظوا عليها البنات كونوا ديروها في قرعه ديال الدجاج، كونوا ديروها في قرعه ديال الدجاج باش ما تفسد لكمش الخلطة ديالكم. ديما كونوا ديروها في القرعة ديال الدجاج. القرعة ديال الدجاج راه كتحافظ على البنات على اي حاجة درتيها، على المفعول ديال اي حاجة. كيبقى راكم عارفين هادو اللي كيكونوا كيبيعوا هاد الشيء مطحون راه كيكونوا دايرين داكشي في القرعة ديال الدجاج. كما شفتوا البنات غادي نغطيوها بحال هكايا كما شفتوا ونخليوها. والحمص اللي هو هذا كما شفتوني راني طحنته، طحناه وطحنته مزيان مزيان. هانتوما كتشوفوا غير الماء ديالو يا البنات، والله حتى واعر بالله. غادي نهز غير واحد المعلقة كما شفتوا هكا، معلقه صغيرة ديال السيدر. راها معلقه ديال السيدر راه عرفتي شحال كتعطي كمية، حيت هو جالس هو كيكثر. هانتوما يا البنات غادي ندير هي معلقه بركة، ندير لا راه تيختار هو بصح. ايه هانتوما يا البنات وكطبقوا على البشرة ديالكم. السيدر راه زوين البنات، راه تيحيد التصبغات. عرفتي راه كاينه ماما اللي كيغسل وجهو غير بالسيدر عوض الصابون. حيت هو تيدير، حيت هو راه داير بحال الصابون. انت كتغسلي به كتولي زالق، كتفركي به وهو كيخرج لك داك بحال فيه شي صابون لداخل ولا ما نعرف. سبحان الله البنات. وكاين اللي كيغسل شعرو غير بالسيدر ما تيغسلوش بالصابون. عرفتي تبارك الله اللي كيغسل شعرو بالسيدر كي تيولي يا بنتي تنقول تبارك الله ثقيل وتيولي طويل وكيطولو وكيتقلو. غير بالحق حتى الا كان تيتغسل بالسيدر تيخصك دهنية بالزيوت ما تخلطيهاش كينشف زعما، حيت هو السيدر كينشف. هانتوما يا البنات عرفتو تطبقوا على وجهكم. عرفتي والله البنات كتحسي حتى تخليه حتى كينشف. كديري gommage، كديروا gommage كما قلت لكم، راني كنحط لكم gommage ديال القهوة وهذا سميتو دانون مسوس. كتقوموا وجهكم كتخليوه واحد 3 دقائق ل 4، كتحيدوا داك ال gommage وكتعاودوا تطبقوا على وجهكم هذا السيدر هذا. راه ما حتى البنات جالس وهو كيختار. ولا تقدروا تطبقوا ديك الوصفة ديال الصابون ديال دوف مع الشوفان، حتى هذيك راه تقدروا تستعملوها ك gommage. حطيناها. انا البنات راه ما كنعرف لا نحط ولا نهز، راه كنعرف غير نصور وكنخلي داكشي. باش سولتها قلت لها واش حطيتيه، راه البنات حتى هذيك الوصفة يا البنات زوينة زوينة بزاف. هي باش كنغسلو وجهنا، هي باش كتغسلو وجهها. عرفتي راه كتحيد لها ديك الحموريه ديال الشمس مع ملي كتمشي في الصباح ما كترجعش، وكتقي غير في ديك الجرده ديال المدرسة وداك الشيء، وراها كتعرض للشمس بزاف مع المدرسة بعيدة عليها. والبنات الا وجهها تيوليو مطعون بالشمس، كيولي حمر مع ربي هداها دارت الدرة، ايوا تيولي عاوتاني يحد الدرة بحال لا صبغاه. هانتوما يا البنات غتخليوه بحال هكايا على ما تمشيو تفركوا وجهكم وتغسلوه وتطبقوا على وجهكم هاد الماسك. والله البنات الا راه زوين وزوين بزاف، غير استعملوه ديروه وتردوا عليا. حتى اللي فيها داك الحبوب، وداك الحبوب تيخلي الطبايع ديالو كحلة، راه كتحيد، راه ما كيبقاش. مع المداومة يا البنات، مع المداومة. راني قلت لكم غديروا غير المرات، جوج المرات هكايا، غديروه 3 الخطرات في السيمانة، نهار ايه ونهار لا، نهار ايه ونهار لا. والله البنات وتشوفوا وجهكم اللي كيديروا ويدير l'écrou ديال الشمس باش البشرة راه كتولي بيضة وكتفرك. ديروا l'écrou يا البنات ديال الشمس، راه كاين l'écrou، راه كاين l'écrou اللي رخيص، ديروها البنات l'écrou. راه الا كنتو كتعرضوا بزاف للشمس ديروا l'écrou وغادي يبقى وجهكم البنات زوين وزوين بزاف. وهاد الوصفة يا البنات ما تخطيوهاش ديما. الحمص راكو عارفين الحمص راه كثير وموجود، هانتوما تبارك الله عطا واحد الكمية كبيرة، غادي نديرها في قرعه ديال الدجاج ونديرها في الثلاجة ونبقى كنستعملها ان شاء الله حتى تسالي، وعاد ديك الساعة عاوتاني نوليو فزقو. ما تفزقوش بزاف، غتفزقو غير نص كاس ديال الحمص، غير نص كاس ديال الحمص ديال اتاي، غير نص كاس راه تيعطيكم هذه الكمية. انا راه ما درتش كاع نص كاس، وشوفوا تبارك الله شحال خرج. هانتوما بديك المية ديالو تطحنوها وكدير، لحقاش داك الماء وفازق راه تيعطي واحد البياض ديال البنات، راه تبهضوا في ريوسكم يومين. هاد الماسك جربوه يومين تقليدي، الا ما غير جربوه وردوا عليا، الا ما بانت لكمش النتيجة ديك الساعة تقولوا لي راكي كتكذبي. والله البنات الا راه زوين وزوين بزاف، استعملوه يا البنات. النتيجة راه ماشي انت اللي غادي تلاحظيها، راه الناس اللي غادي يلاحظوا فيك النتيجة. ايه انا تديري مثلا شي ماسك، انا شخصيا كندير الماسكات، تقول لي ماما والله الا بان فيك الفرق، كنقول لها لا هو الفرق ما بانش فيا، تيجيني راسي عادي كيف ما كنت كيف ما وقيت. وهي يا البنات والله الا كان عندها كما قلت لكم الحدود ديال الدرة، والله سبحان الله العظيم، هي هادي دارت جوج الخطرات، الا سبحان الله العظيم بقى الفرق ديال وجهها وعنقها ولا بحال بحال. هانتوما يا البنات جربوها وبالصحه والراحة، وديروا لنا ال abonner الله يعطيكم الستر، وبارطاجيو لنا الفيديوهات. كاع اللي عنده شي قناة كبيرة يبارطاجي لنا الفيديوهات، الله يسهل عليه ويعطيه صحيحته ويعطيه ما كيتمنى. وشكرا لكم، وان شاء الله فيديوهات اخرين غير ديروا لنا اللايكات وبارطاجيو لنا الفيديوهات، ونعاودوا نزيدوا فيديوهات اخرين ونزيدوكم ماسكات اخرين ونزيدوا كلشي. راه هاد القناة ديالي راه نديرها فيها كلشي، الماسكات، الطياب، داكشي ديال الشعر، المهم كلشي دايرة فيها، التبريمات الحمام. غير تبريمات الحمام يا البنات دابا نشاركها معكم. اقسم بالله البارح مشيت انا وصاحبتي للحمام وعلى رقبتي، الا قالت لي صاحبتي اش حاجة داني ندير انا اختي هاد التبريمه اللي عطيتيني، عرفتي كتحك وتفرك وتعاود تبارك الله، وخرجنا ما شاء الله علينا. الا عرفتو الا من داكشي. دابا نشارك معكم واحد التبريمه اللي درناها في الاول ودرنا الحنة في التالي مع واحد المكون اخر يا البنات، كتخرجوا كتشعلوا والحمار طيطبه يا البنات. وهذا هو الفيديو ديالنا ديال اليوم، وشكرا لكم. فيديو اخر ان شاء الله بحول الله.